شيرين بيوتي تفاجئهم، شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع نارين بيوتي اللي قامت اليوم بالتفاعل بمجموعة من الستوريات من سفرتها إلى كوريا مع أختها سيدرا وزوجة خالها شهد. نمر إلى ليليان أخت لانا محمد اللي قامت اليوم بإهداء لانا بوكي ورد بمناسبة ارتدائها المعطف الأبيض في الجامعة، ولانا راح تصير دكتورة أسنان. نمر أيضا إلى شيرين بيوتي اللي تفاعلت مؤخرا ب reel، وكانت كل تعليقات الجمهور عم تحكي إنه شيرين صارت بتحكي مثل أسامة باللهجة السعودية، حيث في حدا علق بي كأني سمعانة كلمة هادي من حدا. أيضا في حدا علق لشيرين إنه من وقت ما تعرفت ع أوسي صاروا ثيابها كلش wow ومستورة. ولاحظ الجمهور تغيير كبير في لباس شيرين بيوتي، وعلقوا عليه إنه لباس شيرين صار كتير محتشم وأنيق. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، حطوا لي رأيكم بخانة التعليقات. بحبكن وبشوفكن بالفيديو الجاي.